السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ اللهم صل على سيدنا محمد عليه السلام. عملنا بقى الكشري المصري بتاعنا من النهارده في البيت بطريقه سهله وبسيطه، عشان كده حد بعت لي وقال لي عايزين اكلات اقتصاديه موفره مفيهاش لحوم وسمك كتير. عشان الاكلات الاقتصاديه ناس كتير طلبتها مني على الخاص، عملت بقى البصل عملناه النهارده. بصوا اهو معايا عامل ازاي، ودي طماطم كده محضرينها بتوم وخل وكمون، ده مخلل. وبصوا الصلصه عامله ازاي اهي. وده الكشري كده عملناه، وادي العدس اللي انا بعمله كل مره مع الكشري. بصوا الفلفل ازاي عامل زي اللحمه المفرومه، عملناه بطريقه برضو سهله وبسيطه عشان متحبش اللي هو بيبقى المسلوق دوت. ودي دقه عملناها. بصوا يلا بينا بقى مع بعض كده نشوف الطريقه. ويا ريت لو عجبك الفيديو ما تنسيش تشتركي معايا وتعملي شير او لايك. ده حمص كده انا نقعته يجي 3-4 ساعات كده، وبعدين غسلته كويس اهو وهولع عليه. وهنا برضو معايا عدس كده نقعته كام ساعه وغسلته وهولع عليه. يبقى انتوا كده عرفتوا احنا هنعمل ايه النهارده. هنعمل كشري كده النهارده المصري بتاعنا. وهجيب بقى البصل هولع على دول، واجيب البصل بقى واقطعه ونحمره، ونشوف هنعمل بقى الدقه والحاجه بتاعته ازاي مع بعض. كده البصل بقى على قد ما اقدر بقطعه شرايح كده. عندك بصل ابيض ده بيبقى احسن، ما عندكيش التاني بتاعنا عادي اللي هو الاحمر ده مش مشكله، بس حاولي تخلي التقطيعه بتاعته رفيعه شويه كده. خلص بقى كده تقطيع الكميه، انا مش هكتر بصل، وحمره في الزيت وهشوف هعمل ايه تاني. كده البصل هرش بس رشه ملح بسيطه ورشه دقيق او نشا لو عندك، رشه واحده بس كده بس. حاول بقى الفترة الجاية، كذا حد طلب مني اكلات كده اقتصادية من غير لحوم كتير واسماك، عايزين حاجات اقتصادية، فقلت اعمل النهاردة كشري ونحاول نعمل حاجات كده موفرة شوية الفترة الجاية. هنزل بقى بالبصل كده يتحمر معايا كده اهو، ولما يتحمر بقى هنخرجه. انا بقى الحمص معايا كده اهو بيستوي عشان بيغيب شويه في السوا. وهنكمل بقى باقي الحاجه بتاعتنا. كده البصل بقى وصل معايا للدرجه دي اهي، هشيله بقى وعامله دول كمان هحطه. استنيتني طول ما انا واقفه ايدي فيه، ما سبتوش وخرجت شمال ولا حاجه يمين، لا رحت هنا ولا هنا، استنيتني واقفه جنبه خالص لحد ما اتحمر معايا وخد اللون اللي انتوا شايفينه ده. دي بقى مناديل تحطيه على مصفى زي ما انا هحطه كده كده ايه. هعمل بقى كمان دور وارجع لكم. هنعمل بقى الدقه دي ميه سخنه كده، دي ميه سخنه هنزل بيها هنا كمون كزبره وبابريكا وشويه من الشطه وشويه من الفلفل الاسود الصغيرين وملح. دي التوابل اهي. اول حاجه كده التوابل، كزبره بس خشنه معايا شويه، وهكمل بقيتها كده ايه خل ده خل. وهنا معايا ليمون، عصره ليمونه كبيره كده اهي، ده ليمون كده ليمونه واحده بس كبيره اهي.
هنا بقى هحتاج ايه معلقه كده من التوم يكون مفروم كده معاكي اهي كده بقى ايه الدقه بتاعتنا كده اهي. هندوق بقى طعمها، محتاجه ملح، محتاجه كمون، محتاجه توابل، هنضيف لها. انا عايزه بس شويه ملح كده معايا احلى كده دقه. نحاول بقى ندوب الثوم شويه اهو معايا اهو. بصوا خلصناها كده بقى هنركنها على جنب وهنكمل بقيه الكشري. هعمل بقى شويه رز صغيرين كده. ده زيت بتاع اللي احنا حمرنا في البصل. هنزل كده بشويه شعريه، هخلي الشعريه قد الرز لان العدس الكشري ما بحبش الرز قوي. بس ايه حبه صغننين خالص. شويه الشعريه اهو، كتر شويه كمان اهو عشان عايزه الشعريه اكتر من الرز. وكده نحط لها زيت من بتاع البصله اللي احنا حمرنا فيها البصل. باقي الزيت بقى كله هنستخدمه في بقيه الاكل. كده الشعريه بقى لونت واحمرت معايا. بصوا حبه الرز قد ايه، دي نص كوبايه رز. خلينا بقى فيها ميه ايه سقيتها ميه العدس. عملنا الرز كده شوف بقى محتاج ملح، محتاج شويه كمون، وكده يبقى انا خلصت شويه الرز. كده بقى الرز اهو. بصوا ان شاء الله عامل ازاي اهو. بصوا اهو، والشعريه فيه اكتر من الرز اهو. الزيت ملمعه وعامل ازاي اهو. مفيش حبايه لازقه ولا حبايه معجنه ولا حاجه. كده ايه هسيبه بقى 5 دقايق كده يكمل سواء. هنا بقى هنسلق المكرونه معايا اهي. حطيت معلقه ملح في الميه، ودي المكرونه اللي هي المرمريه الصغيره. هحط الاتنين مع بعض اهي وهقلبها. احنا كده ايه عملنا المكرونه وعملنا الرز وعملنا العدس وعملنا الحمص. هعمل بقى الصلصه لما المكرونه بعد تستوي. العدس انا بعد ما صفيته انا مبحبش ناكله كده، انا بحطه في طاسه برش عليه كده كمون اهو، وبرش عليه ملح، وحطيت له معلقتين زيت من الزيت بتاع البصل، وامسكه احطه على النار وبتني وراه كده لحد ايه ما افلفله كده يبقى مفلفل ايه زي اللحمه المعصجه كده. هخلصه واما اعصجه كده هوريهولكم وتشوفوا الطريقه بتاعته. الطريقه دي بتبقى احلى من اللي هي ايه بيبقى كده زي ما هو حب كده مسلوق كده. الطريقه دي بتبقى اطعم بكتير. كده بقى المكرونه اهي معايا اهي، غسلتها كده وصفيتها بس ما غسلتهاش بالميه. نحطها بقى في الحله ونحط عليها زيت كده. بقى المكرونه كده معايا اهي. بصوا حطيت لها بقى زيت اهي، ارش لها بقى رشه ملح ورشه من الكمون مع الزيت عشان تبقى ايه طعمها كده معايا طعمها حلو مش دلع ولا حاجه. رشه كمون اهي، رشه بسيطه كده، رشه ملح برضو رشه بسيطه